ما يصلي وجاي يخدم هنا. تعال، جاي تتعامل ما يصلي، المفروض تنصحه. تعال تعال، خل جوا، تعال سجل، تعال تعال اقعدوا. ليش هيك يتعامل ويانا يعني؟ حياكم الله. الله يحييك. اهلا وسهلا. هذا التعامل غلط يعني. احنا بخدمتكم. احنا جايين نخدم. اهلا وسهلا بكم. حالنا حال الخدم. حياكم الله والف هلا. انتم جايين تخدمون ابا عبد الله الحسين. اكيد. ابا عبد الله الحسين ما يقبل واحد ما يصلي ويطب الموكبه، مو يخدمه، لا، يطب الموكبه. نعم. تعرف الامام الصادق شو يقول؟ شو يقول؟ يقول الما يصلي قلاص ماي لا تنطي، يقول حتى زواج لا تزوجوا، خوش؟ جنازته لا تمشون بها. فهذا تارك الصلاة. هسه حاليا اذن المغرب وخلص واحنا صلينا الحمد لله، فقوموا توضوا وصلوا. كلامك صحيح. والله قنعتنا. خلينا ناجلها، قل له خلينا ناجلها الاسبوع الجاي.